اي والله يا معلم، بزمتك ما بدأ نفس الجيلة بعد الرياضة هاي. يا ابو حميد بحياة الله، هيك بما ان الصف فاضي وما في استاذ ولا شيء، بزمتك هاي الاجواء ما بدها نفس ارجيلة. ايه شنو ناخذ؟ ايوه ناخذ كباب وهاي، ايه خلينا ناخذ كباب وبطاطا. بس بحياة الله بعد هالاكلة شو بدها؟ والله بدها نفس ارجيلة يا معلم تضرب. ابو حميد بحياة الله بعد هالغوصة وهيك اخذنا كم لؤلؤة وصدنا شوي، بزمتك ما بدها هلا نفس ارجيلة. بندبر تشغيل فحمات ولا يهمك، مي بندبرها معليش. لك ابو حميد تعال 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 يا جنبي، تعال بحياة الله بالله عليك، مو خرج هلا يعني هيك نفس ارجيلة تشغيل فحمات ولا يهمك، بنار جهنم معلم. استغفر الله العظيم، يعني بنشغلها بندبرها. لك حبيب القلب تعال تعال صف جنبي، تعال.